السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لكم الإخوان وتحياتي لجميع المتابعين ديال الأخت العبدية. اليوم أنا موجود في الدار ديالها. جينا يعني جيت كمسلم في اتجاه اختو مسلمة، جاي نوصل غير صوتي، ما غنعاون لا بفلوس ولا شي حاجة، غنوصل صوتي لخوتي المسلمين يوقفوا مع هاد السيدة هادي. واش غنقول لكم الاخوان، لا اله الا الله محمد رسول الله. تعاونوا مع هاد الاخت فجزاكم الله خيرا، والله لا يضيع اجر المحسنين. وكملي. السلام عليكم خوتي وخواتاتي العزاز، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم. اليوم جا عندي خويا عبدو السلاوي. جاتني ديك الورقة ديال الافراغ اللي صافي حدوا لي باش صافي نهز حوايجي، وما عنديش صراحة، ما عندي حتى درهم، ما عندي حتى حاجة. وعيطت لخويا عبدو وكان مسكين داير معايا حتى الخميس وجا عندي، والله العظيم لا عيطت ليه قسما بالله، حسيت به داخ في بلاصة داخ، وقال لي انا جاي عندك دابا، انا 7 نكون عندك. ورجع عندي مسكين وداير معايا ال live ووساني وطلب المتتبعين ديالو. وانا كنتمنى هذا الفيديو ديالي راه ما كيتفرجوش فيا غير القنوات المتتبعين، كاينين الموظفين اللي كنت انا واحد النهار واقفة معاهم وقفه ديال الرجال، ماشي واحد ماشي جوج ماشي ثلاثة. كنتمنى منكم نتوما كموظفين، ما خليت ما دوزت معاكم حارة والحلاوه كما كتقولوا. كنتمنى معادورين درتو لكم عارف في يديكم، حيتاش نتوما عارفين العبديه ما كطلبش، ولكن على ود معادورين غنطلب، على ود معادورين كندير سبرديله ونتلقى الملك. انت دابا تبكي، ودابا تنقول لكم انت وجه نداءك صافي، معادورين في الدولة، المسلمين كاملين، دولاتي ماشي ديال خوتي الموظفين اللي كتعرفوا هاد السيدة كتشتغل معاكم، كنت كتخدمي معاهم، الله يجازيكم بخير. حنا عارفين القوانين ديال الشركة وديال اي حاجة، كتكون واحد القضية كدور ببعضياتكم، كديروا واحد المساهمة في الاخر الشهر، ديروا واحد النصيب والله ما غيضيعكمش، وجمعوا لا كل واحد يعطي واحد النصيب، واحد يعطي واحد النصيب، والله ما غيضيعكمش. فتحياتي لكم والله يجازيكم بخير، لان هاد السيدة ما كتكذبش الاخوان، وها الورقة قدامكم ها هي. وانتم بالاحرار الناس اللي كتكون موظفين معاها كتعرفوها بلي كان راجلها مريض وداير عملية وداير بزاف د الاشياء. فما تطولوش عليكم في هذا الفيديو، ربما خليو فيه 7 دقائق 3 6 دقائق اللي كان. الله يجازيكم بخير، وندائي لاي واحد صاحب القناة شاف هذا الفيديو هذا يتعاون مع هذا الانسان هذا، الله يجازيكم بخير. وتحياتي لكم. صافي عطيت تحيات عجبك. السلام عليكم. السلام عليكم.